مسابقة شبس سالم دعبول، اللي يلقي هاي الصورة وجهه وقفه يربح ويانا سيارة 25 زيرو ما ماشية، حتى الدهن على الشركة لمدة 4 سنوات. يعني انت عليك بس تفول بنزين، وانا قلت لكم لازم بهاي الشهرين نفوز 3 سيارات. عمي خلصونا من عندهن، نريد نفوز 3 ونجيب باقي السيارات، لان احنا قاصين 10 سيارات، قاصين 10 سيارات حقيقية. شوفوا كلمة الحقيقية شلون اجرها، حقيقية. يعني مو يجيك واحد من هناك من وراء كان والله انا فزت، لا، لان احنا شغلنا هيك، اللي يرضى به رب العالمين، واللي ما يشتغل هيك الله لا يوفقه. 25 لمدة شهرين فوز 3، واللي يلقي 9 دعدوعة وواحد عضلة يفوز ويانا بهاي الأشياء، كهربائيات، موبايلات، آيبادات، سيارات صغار، أشكال وألوان. 9 دعدوعة واحد عضلة، يعني بكل شيء بس تلقون دعدوعة وعضلة. ترى يابا نايم، شوف الحظي، دقوم يا عيني دقوم، يموت على ريحة الشركة مال السيارة، يعشق هاي الريحة. بس قل لي شبيك؟ يعني بربع تربح سيارة زيرو؟ الله اكبر، والله ما حظك. صايرة، وحق لا اله الا الله ما شنو الربع؟ هاي حظه بعد، احنا خلينا هاي المسابقة كل من وحظه. اي واحد يغلب جلطة، وحق لا اله الا الله. ليش؟ اروح انا نايم، انا باقي هنا، اروح انت عوفوني والله. عمي سيارة زيرو بربع، شلون يعني شلون؟ والله ما ادري. هسه انا اقتنعك وحب بربع، هي موطه بربع، كبس بربع بسيارة، هاي شلون يصير؟ دينام عينك ورا بعد ما ماخذ السيارة. ننتظركم، تلقي صوره سالم دعبول وجهه وقفه وتعال خلصنا من السيارة.